الله معكم أحبائي. هل تتجه أرمينيا نحو الاتحاد الأوروبي والولايات المتحدة؟ ولماذا بدأت روسيا تتحدث عن السيناريو الأوكراني في القوقاز؟ وما قصة استدعاء السفير الروسي من ييرفان؟ وهل يمكن أن تتحول أرمينيا الحليف التاريخي لموسكو إلى شريك استراتيجي للولايات المتحدة والاتحاد الأوروبي؟ في هذا الفيديو سنتحدث حول كل هذه التفاصيل، ما يحصل بين روسيا وأرمينيا، ولماذا أصبح هذا الملف من أخطر الملفات الجيوسياسية بالنسبة للكريملين. تابعوا التفاصيل في هذا الفيديو. في تطور لافت، أعلنت روسيا استدعاء سفيرها في أرمينيا للتشاور بعدما وصفته موسكو بتقارب أرميني متزايد مع الاتحاد الأوروبي. القرار جاء بعد تصريحات للرئيس الروسي فلاديمير بوتين حذر فيها أرمينيا من تكرار ما سماها السيناريو الأوكراني. وبحسب بوتين فإن أرمينيا يجب أن تختار بين الاندماج مع الاتحاد الأوروبي أو البقاء داخل التكتلات الاقتصادية التي تقودها روسيا. بمعنى آخر، موسكو بدأت ترسل رسالة واضحة: لا يمكن البقاء في المعسكرين معا إلى الأبد. ولفهم الأزمة الحالية يجب فهم غضب أرمينيا من روسيا أصلا. طبعا نعود سنوات إلى الوراء، أرمينيا كانت من أقرب حلفاء روسيا ويوجد قاعدة روسية في أرمينيا، ولكن خلال الحرب التي حصلت مع أذربيجان توترت العلاقات بين البلدين، ويمكن قول انخفضت إلى مستوى آخر، وبدأت تظهر تصريحات لم تعتد روسيا ولا أرمينيا على وجودها. ولاحقا بعد الحرب مع أذربيجان اقتربت أرمينيا من الاتحاد الأوروبي. ففي خلال السنوات الأخيرة الماضية شهدت العلاقة بين أرمينيا والاتحاد الأوروبي تطورا سريعا. الاتحاد الأوروبي أرسل بعثات مراقبة إلى الحدود الأرمنية، إن كنتم تذكرون تحدثت عنها كثيرا في فيديوهات سابقة موجودة على القناة. كما زادت المساعدات الاقتصادية والسياسية. وفي الأشهر الأخيرة بدأت بروكسل تتحدث عن قفزة كبيرة في العلاقة مع ييرفان. بالنسبة للأوروبيين، أرمينيا تمثل فرصة لتوسيع نفوذ الاتحاد الأوروبي في منطقة القوقاز الواقعة بين روسيا وتركيا وإيران. أما بالنسبة لروسيا فإن الأمر يبدو مختلفا تماما، فموسكو ترى أن الغرب يحاول التغلغل في منطقة كانت تعتبر تاريخيا ضمن مجال نفوذها المباشر. وفيما يتعلق بموضوع الاتفاقية الاستراتيجية بين أرمينيا مع الولايات المتحدة، هنا نصل إلى نقطة مهمة جدا. خلال الفترة الأخيرة عززت أرمينيا تعاونها مع الولايات المتحدة بشكل غير مسبوق، وشهدت العلاقات توقيع اتفاقات تعاون في مجالات الأمن والاقتصاد والطاقة والإصلاحات الحكومية. كما جرت تدريبات بين القوات الأرمنية والأمريكية، تدريبات عسكرية مشتركة منذ سنوات تحصل، وهذا أمر لم يكن معتادا. هذه التطورات لا تعني أن أرمينيا أصبحت حليفا عسكريا لواشنطن مثل دول الناتو، لكنها تشير إلى أن ييرفان تحاول تنويع شركائها وعدم الاعتماد الكامل على روسيا كما كان الحال سابقا. ومن وجهة نظر واشنطن فإن أرمينيا أصبحت دولة مهمة في منطقة هامة للغاية تقع بين روسيا وإيران وتركيا وأذربيجان. لذلك تسعى الولايات المتحدة لتعزيز حضورها السياسي والاقتصادي هناك ضمن استراتيجية واضحة وكبيرة تحاول من خلال الولايات المتحدة إبعاد روسيا عن فضاء الاتحاد السوفيتي سابقا، دول هذه الدول. وهنا نصل أمر هام: لماذا استخدم الرئيس الروسي بوتين عبارة السيناريو الأوكراني؟ هذه من أهم النقاط في القضية. عندما تحدث بوتين عن السيناريو الأوكراني كان يشير إلى المسار الذي اتبعته أوكرانيا قبل سنوات. ففي نظر الكريملين بدأت الأزمة في أوكرانيا عندما اقتربت كييف تدريجيا من الاتحاد الأوروبي والولايات المتحدة، ومع مرور الوقت تحولت أوكرانيا من شريك لروسيا إلى خصم استراتيجي. اليوم تخشى موسكو أن تسلك أرمينيا الطريق نفسه، أي التقارب مع الاتحاد الأوروبي، ثم زيادة التعاون الأمني، ثم تراجع النفوذ الروسي تدريجيا. ولهذا السبب جاءت تصريحات الرئيس الروسي التي كانت تعتبر نوعا ما حادة بالنسبة للبعض وغير معتادة تجاه دولة ما زالت رسميا حليفا لروسيا. ويبقى السؤال:
هل تستطيع أرمينيا الانضمام للاتحاد الأوروبي؟ نظريا نعم، لكن عمليا الطريق طويل جدا. فأرمينيا ليست مرشحة رسمية للعضوية حتى الآن، كما أن اقتصادها مرتبط بشكل كبير بالسوق الروسية، بالإضافة إلى وجود الآلاف من الأرمن داخل روسيا. يعني أعداد الأرمن من أصول أرمنية كبير جدا في روسيا بشكل هائل. وعضوية أرمينيا في الاتحاد الاقتصادي الأوراسي قد تشكل عقبة كبيرة أمام أي انضمام مستقبلي للاتحاد الأوروبي. لذلك فإن الحديث الحالي يدور أكثر حول الشراكة والتقارب السياسي والاقتصادي، وليس العضوية الكاملة في المستقبل القريب. هنا نصل إلى أمر هام: ما الخيارات أمام أرمينيا؟ يمكن تلخيصها في 3 سيناريوهات. الأول، الاستمرار في سياسة التوازن بين روسيا من جهة والاتحاد الأوروبي والولايات المتحدة من جهة أخرى، وهو الخيار الذي تحاول حكومة باشينيان اتباعه حاليا. السيناريو الثاني، التوجه الكامل نحو الولايات المتحدة والاتحاد الأوروبي، وهو ما قد يؤدي إلى أزمة كبيرة مع موسكو. والسيناريو الثالث، العودة إلى الاعتماد على روسيا إذا شعرت أرمينيا بأن الضمانات الغربية غير كافية. وهنا نصل أيضا إلى نقطة هامة للغاية: لماذا تعتبر أرمينيا مهمة استراتيجيا؟ أرمينيا قد تبدو دولة صغيرة، لكن موقعها يجعلها مهمة للغاية، كما قلنا بين روسيا وتركيا وإيران وأذربيجان، وهي تقع بالقرب من طرق نقل الطاقة والتجارة التي تربط أوروبا بآسيا. فأي تغيير في اتجاهها السياسي يؤثر على توازن القوى في المنطقة بأكملها. في الخاتمة، استدعاء السفير الروسي ليس مجرد خطوة دبلوماسية عادية، بل هو مؤشر على أن العلاقات بين موسكو ويريفان تدخل مرحلة هامة للغاية. وروسيا ترى أن نفوذها في القوقاز يتعرض للتحدي، وأرمينيا تحاول البحث عن شركاء جدد بعد سنوات من الاعتماد على الكرملين. ويبقى السؤال الآن: هل ستنجح أرمينيا في الموازنة بين روسيا والولايات المتحدة الأمريكية والاتحاد الأوروبي، أم أن الضغوط المتزايدة ستجبرها في النهاية على اختيار أحد المعسكرين؟ وبعيدا عن الرهان السياسي، هناك عامل اقتصادي مهم يفسر حذر أرمينيا في التعامل مع موسكو. هذه نقطة يجب ذكرها: روسيا ليست مجرد شريك تجاري لأرمينيا، بل تلعب دورا أساسيا في قطاع الطاقة الأرمني. فمعظم واردات الغاز الطبيعي التي تحتاجها أرمينيا تأتي من روسيا، كما تمتلك شركات روسية حضورا مؤثرا في بعض قطاعات الطاقة والبنية التحتية داخل أرمينيا. وفي حال تدهورت العلاقات بشكل كبير، قد تواجه يريفان تحديات تتعلق بأسعار الطاقة وتكاليف الاستيراد، وهو أمر هام للغاية لأي حكومة قبل الانتخابات. كذلك تستفيد أرمينيا من عضويتها في الاتحاد الأوراسي الاقتصادي عبر الوصول إلى سوق تضم عشرات الملايين من المستهلكين دون رسوم جمركية كبيرة، ما يمنح الشركات الأرمنية مزايا يصعب تعويضها بسرعة. ومن جهة أخرى، يعرض الاتحاد الأوروبي والولايات المتحدة على أرمينيا فرصا مختلفة تشمل استثمارات جديدة ومشاريع بنية تحتية ودعما للإصلاحات الاقتصادية وتقليل الاعتماد على روسيا في مجالات الطاقة والتجارة. لذلك إن النقاش داخل أرمينيا لا يتعلق فقط بالسياسة أو الأمن، بل أيضا بسؤال اقتصادي كبير جدا يضاف إلى الأسئلة السابقة: هل تستطيع هذه الدول تعويض المزايا الاقتصادية التي توفرها روسيا اليوم؟ ما رأيكم أحبائي؟ ما الذي سيحصل؟ علينا متابعة التطورات. حتى ذاك الحين تأكدوا من انضمامكم للقناة وتفعيل الجرس، وشكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.